بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله، ومرحبا بكم في الدرس رقم 3 في سلسلة جافا اف اكس. اليوم ان شاء الله غنتكلموا على لا ستركتور جينيرال دون ابليكاسيون جافا اف اكس. اول حاجة خصنا ان ستيج، وهو لا فينيتر برينسيبال ديال لابليكاسيون ديالنا، ووسط من هاد الستيج كنديرو اون سين، وفي هاد لا سين فين كنافيشيو لي كومبوزون غرافيك ديالنا بحال لي بوطون لي زون دو تكست اكسيتيرا. ولكن قبل ما نحطو هاد لي كومبوزون خصنا ان لاي اوت. شنو هو ان لاي اوت؟ ان لاي اوت هو ان كونتونور خاص بلا ميزون باج، يعني كيفاش بغيتي لي كومبوزون يتحطوا في لا فينيتر، واش بغيتيهم يترتبوا عموديا، بغيتيهم يترتبوا افقيا، بغيتيهم يترتبوا بناء على عده طرق. دابا يجيو معنا ان شاء الله في دي فيديو خاصين بهم. ووسط هاد لو كونتونور يمكن ليا سوا نحط دوطخ كونتونور الا بغيت نزيد نبريسيزي كيفاش بغيت لي زيمون يتحطوا، ولا يمكن ليا نحط لي كومبوزون غرافيك اللي بغيت، بحالاش بحال دي بوطون، بحال دي لابيل، بحال دي زون دو تكست، بحال دوطخ اليمون تشيك بوكس، كومبو بوكس، ليست فيو اكسيتيرا. اذا هي هادي لا هيرارشي جينيرال ديال اون ابليكاسيون جافا اف اكس. ستيج، وسط من ستيج خصك ضروري دير اون سين، وهاد لا سين خصها ان لاي اوت اللي كيبين لي كيفاش لي زيمون ديالي غيتحطوا، وعاد كنحط لي زيليمون ديالي. مزيان، نجيو دابا النيت بينز نطبقوا هادشي اللي قلنا. ودابا غنحاول ما نجينيري والو. لاحظتوا في الفيديو السابق لما كرييت ان بروجي جافا اف اكس راه جينيرالي بزاف ديال الكود. الوغ دابا ما غنجينيري تا كود، دابا غنكتب الكود كامل بيدي باش ندوزو عليه لين باغ لين. اذا غنجي نوفو بروجي نديرو غير جافا، ما عنديش كاع جافا اف اكس، جافا ابليكاسيون. نيكست، كرييت مين كلاس ما بغيتش، فينيش خليتها كاع ما بدلتش لو نون ديالها. وغنجي هنا وندير نيو جافا كلاس ونسميها ما كلاس باغ اكزومبل، فينيش. صاي هو كريي لي لا كلاس ديالي. ودابا غنتبع الخطوات التاليه. الخطوه الاولى غندير ليغيتاج من لا كلاس ابليكاسيون، اكستندز ابليكيشن، امبورتيها وتاكد انك غتامبورتي هادي، لا تمشي تغلط وتامبورتي هادي جافا اف اكس بوان ابليكاسيون بوان ابليكاسيون. مزيان، غير كدير كوم سا كتبان لك اون ايرور هنايا. علاش؟ لان هاد ابليكاسيون هادي سي اون كلاس ابستريت، فكاع لي ميثود اللي فيها ابستريت خصهم دير لهم لا ريديفينيسيون. هضرنا على هادشي في السلسله ديال جافا بور ديبيوتون. اذا غنجي هنايا الت اونطري implement all abstract methods، ها هو كيزيد لي لا ميثود start. غنحيد هادشي اللي دار لي لداخل، نحيد هاد throws exception. وغتلاحظوا ان هاد لا ميثود كتاخذ هنا كوم بارامتر ان اوبجي من اون كلاس سميتها ستيج، هي لا كلاس اللي هضرنا عليها. اذا اون فوا كدير ليغيتاج من لا كلاس ابليكاسيون راه كيفهم راه خصو ان ستيج برينسيبال، وهو هذا اللي دار لي هنايا. اش سميتو برايمري ستيج. هاد السميه هادي يمكن لك انت تبدلها، يمكن لك مثلا دير هنا غير ستيج، هذا سي ان اوبجي سميه انت كيما بغيتي. هما سماوه برايمري ستيج يعني لو ستيج برينسيبال، كيقول هذا هو لو ستيج برينسيبال ديال لابليكاسيون ديالك. واذا بغيت نافيشي هاد الستيج هذا كنجي لداخل وكندير ستيج لوبجي ديالي بوان لا ميثود شو. غندير اون ميثود مين هنايا، مين لا ميثود بوبليك ستاتيك فويد مين، ونجي لداخل وندير لونش اكس. فهنا بحال كتقول ليه اسيدي جي للمين، وهاد لونج اكس كتمشي تعيط على لا ميثود ستات. وراه في شي حالات يمكن لك تلغي هاد لا ميثود مين كما قلنا في الفيديو السابق. احنا دابا يفضل انك ما تستغناش على المين، ديما خلي المين في الابليكاسيون ديالك. اكزيكوتي بروغرام ديالي كيقول لي لا كلاس برينسيبال هي ما كلاس. اوكي، كتلاحظوا هو افيشا ليا ستيج، ولكن ما وسط منه والو. كتلاحظوا بحال لا ترونسبارون كيبقى افيشي داكشي اللي موراه. علاش؟ يمكن لكم تخيلوه هو كانه الخشبه ديال المسرح ولكن ما فيها والو. من هنا اصلا جابوا لا ميتافور. هاد التشبيه اللي سماو ستيج وسين رداو على اون ميتافور ديال المسرح، فخشبه المسرح هي ولكن خاويه. خصني ندير فيها اون سين، مشهد اللي غيتمثل. نجي نحيد هادشي، نجي هنايا قبل ما ندير شو خصني نكري ان اوبجي من لا كلاس سين. فغندير سين ايكالا نيو سين، ولا وقفت هنا ودرت كونترول اسباس باش يافيشي ليا لا كلاس. ها هو دار ليها لامبورطاسيون الفوق وافيشا ليا لي كونستركتور اللي كاينين. الكونستركتور داير لهم سور شارج، كاين بليزيور كونستركتور نقدر نخدم بهم. ابسط واحد فيهم اش كيطلب هنا كوم بارامتر بارنت روت، يعني كيقولك شكون هو
لو كونتونور بارون. داك الكونتونور اللي تكلمنا عليه ضروري ما خصك ان كونتونور اللي كيبين كيفاش لي كومبوزون ديالك غيتحطوا في لاسين ديالك. وانا عندي شي كونتونور لا، اذا خصني نجي نكريي فنكليك على هادي مبدئيا ونجي فوق منها. ها هو كيقول لي هاد الروت ما عرفوش شكون هو، فغنكريي واحد الروت، فغنجي الفوق وندير في بوكس. ها هو كيقول لي شكون اللي بغيت امبورطا هي هادي جافا اف اكس بوان سين بوان لاي اوت. لاحظتوا لاي اوت هما اللي قلنا لي كونتونور. كاين واحد الباكيج خاص غير بلي لاي اوت، دابا ندوزو عليهم كاملين ان شاء الله، او المهمين فيهم ما ندوزوش عليهم كاملين. اذا كنقول لي امبورطي هادي هو زكا ليا وغنسميه روت ايكالا نيو في بوكس. اوكي اذا جات هنايا كرييت ستيج ودوزتو كوم بارامتر لا ميثود ستات، كرييت لا سين و عطيتها كوم بارامتر لو كونتونور بارون اللي غيكون لو كونتونور ديال لا سين ديالي كامله هو اللي حطيتو هنايا. مزيان اذا غنخدم دابا لابليكاسيون واش تبدل شي حاجه في داكشي اللي كان كيعرف من قبل؟ لا تبدل والو. علاش؟ لان مازال ما قلتش ليه حط لاسين في ستيج. هاد لاسين هادي مازال ما قلتش ليه حطها هي في ستيج. ونيت بينز راه كيعاونني الله يعمر هاد نيت بينز. الا وقت فوق سين هنايا كتلاحظوا كيقول لي فاريابل سين از نوت يوزد، راه كرييتي اون سين ولكن ما استعملتيهاش ما زدتيهاش للستيج. فكيفاش كنزيد هاد ستيج؟ كنجي كندير ستيج ونستعمل واحد لا ميثود سميتها سيت سين شا وكنعطيها كوم بارامتر لا سين. ها هو خداها اوتوماتيكمون. اذا دابا كنقول ليه هبط لي يا سيدي ما بين هاد لاسين وما بين هاد ستيج، صافي ولات لاسين مخشيه وسط ستيج. فاذا خدمت دابا لابليكاسيون ديالي كتلاحظوا ما بقاش داك الاشكال. شتي راه ولات عندي اون فونيتر دابا هنا وبامكاني نبدا نعمرها دابا باش ما بغيت من لي كومبوزون غرافيك. دونك هادشي ما غنديروش دابا. دابا غنزيد واحد 3 ديال لي ميثود ونحبسوا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. شنو هي الميثود اللي غنزيد؟ لا ميثود الاولى تكلمنا عليها في الفيديو السابق وهي كيفاش نزيد ان تيتر لا فونيتر ديالي. فغندير ستيج بوان سيت تايتل هي هادي لا ميثود اللي غنستعمل وكنعطيها هنا لو تيتر اللي بغيت. فغنقول ما première application Java FX. Enregistrer ma première application Java FX. مزيان. لي دو ميثود الاخرين اللي غنتكلموا عليهم هما set width و set height. الوغ هادو كيعطيوني لي ديمونسيون ديال لا فونيتر ديالي. دابا لا فونيتر واخده لي ديمونسيون باغ ديفو. الا بغيت انا اللي نبزز عليها لي ديمونسيون اللي تاخد كاينين دو ميثود باش نديرها. لا ميثود set width كنعطي مثلا هنا 200 بغيتو ياخد 200 بيكسل. لا ميم شوز stage بوان set height ونعطي عاوتاني هنا نعطي مثلا هاد المرة 500. انغوجيستري فهو 200 في العرض و 500 في الارتفاع. وهاد الخدمة هادي بإمكاني نجي نديرها غير هنا حيت كاين واحد الكونستركتور. هانتوما لاحظوا الا وقفت هنايا كاين واحد الكونستركتور كياخد الويت والهايت نعطيه الروت ونزيدو الويت والهايت. اذا لو جيت هنا ودرت ليه فيرغول 200 فيرغول 500 وكومونطيت هادو سي لا ميم شوز. انا نخدم لابليكاسيون تلاحظوا لو ميم ريزولطا. اذا بامكانك من الاول تعطي في وسط لو كونستركتور لو كونتونور بارون بلي ديمونسيون، ولا الا ما بغيتيش في الاول تعطي ديمونسيون بامكانك تجيو ديفينيهم هنايا بوحدهم باستعمال هاد لي دو ميثود. اذا الاساسي اللي تضبطوا معايا دابا هو لا نوسيون ديال ستيج ولا نوسيون ديال سين ولا نوسيون ديال كونتونور. هادشي اللي اساسي. هاد المسائل هادي اضافيه. الاساسي هو شنو هو ستيج هو لا فونيتر برينسيبال ديال البروغرام ديالي ديال لابليكاسيون ديالي. شنو هي سين؟ هي داكشي اللي غتعمر فيه لي كومبوزون غرافيك، داكشي اللي غتحط فيه لي كومبوزون غرافيك. ما داروش اوتوماتيكمون انك تجي وتحط لي كومبوزون غرافيك في ستيج، لا خصك تحطهم في اون سين. وهاد السين راه مخشيه وسط ستيج. زيد علاش كنحتاجو ان كونتونور؟ علاش كنحتاجو هذا؟ لان ما عارفينش لي كومبوزون كيفاش غيتحطوا وسط لا سين. كتجي كتقول ليه ها لا سين ولكن كيفاش غنستفها لي كومبوزون باش نبدا نحطهم؟ خاصك تقول ليه لا ميثود باش غتستفهم باش كتقولها ليه باستعمال هذا. فلما قلت ليه انا هنا في بوكس دابا نجيو هاد في بوكس شنو هو؟ فيرتيكال بوكس، يعني كنقول ليه لي كومبوزون غرافيك ديالي غيتستفوا دون فاسون فيرتيكال غادي من الفوق للتحت. ونتوقفوا عند هاد الحد ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.